الدراري لقيتني في اكبر متجر ديال الهواتف، ديال اي حاجة معلقه بالالكترونيات في هذا السوق هذا، وغادي نبارطاجي معكم اي حاجة ديال الالكترونيات. بقى معنا الفيديو. بدات تخيل معايا الدرون هذه ساويه 188 كوال. هاد الدرون هذه اللي كتشوفوها التصويره هذه، شوفوا الدراري الشكاير هادو كي دايرين ناضيين الصراحة. انا بدات les prix كيتباعو هنا كيف ما كتشوفوا جميع الانواع. المهم الدراري الاثمنه ديال ال MacBook هنايا ها هما السميات ديالو، الثمن ديالو هذا داير ب 1280 كوال. كاين هذا 2280 كوال، هذا Pro A 1780 وراه باقي جديد كيبان. كاين هذا تا هو، هذا تا هو ب 2780 كوال. شحال فيهم giga، génération، كلشي مكتوب هنا. هادو كاملين كتشوفوا هنا كاملين MacBook كامل. وهذا Acer، وهذا Dell HP، ها هو الثمن ديالو 1680 كواي. ها هي السمية ديالو، شحال فيهم giga، génération. ها هو HP اخر عاوتاني، الثمن ديالو، السمية ديالو، génération ديالو، شحال فيهم جيجا، كلشي مكتوب هنا. الصراحة هاد الماركة هادي ما عرفتش ديالها شنو سميت هاد الماركة هادي، سميتها EliteBook. هاد الثمن ديالو، شحال فيهم giga، génération، كلشي مكتوب هنا. الدراري في السوق هذا كتباع اي حاجة، اي حاجة كتقلب على الالكترونية كتباع. المهم حتى الشيشوات كيتباعوا، اي حاجة الكترونية كتلقاها هنا، اي حاجة كيف ما كانت طاحت على بالك عاد تلقاها في هذا السوق هذا. الكاميرات والاثمنه ما غاليينش. المهم انا كنبارطاجي معكم داك الشيء وغادي نبارطاجي معكم حتى الاثمنه. الدراري في هذه الكاميرا هذه كتخرج التصاور بحال هكا، الثمن ديال 94 كواي. هذه كتخرج التصويره بحال هكا، هذا الشيء القديم. بحال هذا الدراري كيبيع داكشي ديال الماساج، كيبيع الساعات. الدراري هاد ال iPhone هذا iPhone 16 Pro Max، هاد الثمن ديالو 256 جيجا، الثمن ديالو 9799 كواي 512. هاد المهم الاثمنه كاينين هنا. كاين هذا iPhone 16 Pro، ها الاثمنه ديالو. iPhone 16 Plus، ها الاثمنه ديالو. iPhone 16، ها الاثمنه ديالو. وهذه iPad Pro 12، ها الاثمنه ديال الدراري. المهم لو بغيتو تعرفوا الاثمنه بالمغربيه ضربوا هذا العدد هذا في 1.4 ويعطيكم الاثمنه بالمغربيه بالدرهم زعما. هاد PC الدراري MacBook، ها الاثمنه ديالو. كاين MacBook اخر عاوتاني، ها هو، ها الاثمنه ديالهم الدراري. كما قلت لكم ضربوا في 1.4 اعطيكم العدد بالدرهم. المهم هنا زاهيه بيسيات هنا كما كتشوف، ستار كامل ديال بيسيات. كما كتشوف الدراري زاهيه بيسيات، هاد البلاصة كاملة ديال بيسيات. وهاد السوق هذا دابا انا في floor تاع ال floor الخامس، يمكن هو اخر floor، لا باقي من هنا كيبان ليا floor 7. المهم الدراري كما كتشوف هاد التليفونات هادو ديال الترجمة، مخاصين غير الترجمة كما كتشوفوا. ها هو عرفتي شحال خفيف راه ما يمكنش. هنا كتهضر بالشينويه كترجم لك ب l'anglais، ولا بغيتي تهضر ب l'anglais ترجم لك بالشينويه. صراحة ناضيه ناضيه. والثمن ديالو هذا ب 460 كواي، بحال هذا 360 كواي. الصراحة غاليين والله، ولكن كينفعوا بنادم. الدراري تخيلوا معايا الدراري هاد ال power bank الدراري تقدر تبقى تبدلها من لهنا، كتبقى تخشي فيها مثلا ديال 可以像换子弹一样，就变成1万毫安了，5000 5000，变成一个1万毫安，快充，充手机快进快出。你觉得它太重了，那么换一只，啊，然后这么充，啊，充手机，啊，可以当成一个小风扇，啊，按一下，啊，这里可以滴香水，可以香薰，3档。 Yeah. 3档。泡上去剃须。 الدراري هذيك كتغسل كتحسن بها وجهك الدراري. 然后可以这样子把我这个 فيها بريك الدراري كتبدل البريك. 还可以当一个小监控放在户外， بدات الكاميرا الدراري كاميرا 夜市，晚上也可以录。然后这种就是 اخطر 补水 باور بانك في التاريخ. 补水仪就是这一个，这个有钮，装水，装精华液，装酒精，都可以，然后就可以喷出，那个 هذا pile الدراري pile. 再按，还有啥？ هو الدراري هاد ال power bank الدراري كلشي كيقدر دير هنا. هادي power bank تقدر دير فيها مثلا تحسن بها الوجه، تقدر دير فيها pile، تقدر تصايب بها الميك اب، تقدر تشعل بها كبريكه. المهم هاد ال power bank صراحه كلشي. الدراري اغرب حاجه شفتها في السوق هذا دابا هي ديك ال power bank اللي كان كيشرح لي ديك السيد. تخيل معايا power bank دير بها اي حاجه، يمكن لك تصايب بها الماكياج، يمكن لك تشعل بها كبريكه، يمكن لك ك pile، يمكن لك دير فيها واحد اللعبه ديال الماء كتطلق البخار. راه ما يمكنش اي حاجه، اي ديك ال power bank دير بها اي حاجه، اي حاجه بغيتيها ديرها بها. وهنا الدراري كاين حتى هذوك اللي كيصلحوا التليفونات PC تا هما كاين هنايا خدامين، فهمتوا؟ وهذا اي حاجه معلقه بالالكترونيه عندك خاصك تجي تصلحها هنا. تبغي تبدل التليفون تجي تبدلو هنا، تبغي دير اي حاجه الكترونيه، PC gamer، الكاميرا، les power bank. هذاك ال power bank اللي شفت قبيل اخطر power bank في التاريخ الشارع في حياتي. الدراري كما كتشوفوا هذا واقيلا شي محل عربي، فهمتي؟ كتبان شي باللغه العربيه، مبيعات المصنع مباشره. كاين هذا وكاين حتى هذا، حتى هو بالعربية. ها نمرتو، ها هو الشرط ديالو. هنا كاين 10 ديال les fleurs، ماشي 8، سحب لي كاين 8، كاين 10، و10 هو اخر واحد. عندك كاع يصدموني عاوتاني بشي 11 وشي 12، راه ما يمكنش شحال كبير ولا راه ما يمكنش. ولكن في اخباركم كاين شي حوايج راه سادين مع ال New Year دابا، بنادم راه ساهل الخدمه، فهمتي؟ مع العطله كيمشيو عند عائلاتهم. هنا كيبيعوا بالجمله في اخباركم، ناس حلقه ديال foreigners، العرب عزاوه كذا، كيشري داكشي بالجمله وكيمشيو للدول ديالهم وكيبيعوا. شوفوا الا بغيتو شي حاجه تواصلوا معايا، راكم عارفين الواتساب ديالي، انستغرام ديالي. هنا راه عالم اخر، هنا هذا السوق ديال الجمله، كيبيع التليفونات بالجمله، كيبيع الكاميرات بالجمله، كيبيع كلشي بالجمله. يعني اللي intéressé بهذا الشيء يتواصل معايا. وهنا الدراري راه عرفتي راه بواحد راه ما يمكنش شحال كبير، راه ما يمكنش. واخا في دابا المشكله واخا كاين 10 ديال les floors كيبقى داكشي صغير، وراه كل floor وراه كبير، راه ما غاديش نصور لكم كلشي، فهمتي؟ حيت الفيديو غادي حامض باش نصور كلشي، فهمتي؟ حيت داكشي اصلا كيتعاود، كتلقى هذا المحل هذا عنده نفس الشيء اللي عند هذا المحل هذا، يعني كيوريكم الحوايج اللي مهمين. ولكن كما قلت لكم اي حاجه الكترونيه كتقلبوا عليها غادي تلقاوها في السوق هذا. دخلوا مع الدرون هذه ساويه 300 درهم مغربي، هذه اللي كتشوفوا 300 درهم مغربي。这种是有银台的，它在飞的时候。